Ouais, exactement, pour les dents mentales. Et vous pouvez m'indiquer juste le résultat analytique de chaque produit. Modèle Austin, un bénéfice de plus 1240,5. Donc, attends. Par unité. تقطع l'appel ما عرفتش درت شي حاجه ماشي بحال. لا بلاتي، دابا حنايا غنمشيو بواحد، حيت عندنا هنايا الا مشينا ب la méthode forfaitaire، ياك؟ حسبنا بها le coût ديال ce produit، d'accord؟ وشحال قالوا لينا في لطيفه؟ قالوا لك 2 دراهم. Voilà، 2 دراهم، وحنا عندنا 6000 في ال quantité، donc شحال غيكون عندنا؟ 12000. 12000 هو ال montant ديال les frais de distribution pour le produit, le sous-produit. Donc هاد 12 مزيان. Donc les charges directes عندنا فيهم جوج حوايج، les charges directes فيهم les achats وفيهم la charge directe ديال l'approvisionnement. عاد نمشيو les charges indirectes، ها اللي فيه 20 articles ب 13250، اشنو غنزيدو ليه؟ نزيدو ليه charge indirecte de l'approvisionnement, charge directe. Charge directe. Charge directe. هذه charge directe ديال l'approvisionnement اللي هي 375. Le coût unitaire غادي ناخذ هذيك la somme totale اللي هي 5000 euros ولا 5000 درهم كما بغيتو، ها نقسموها على ال quantité globale ديال les deux produits اللي هي عندنا 20 في اوستين وعندنا. بالنسبه لهاد الوسيله ولا الاداه اللي حنا كنخدموا بها في هاد المده ديال الحجر الصحي، هي l'application كتسمى Microsoft Teams، اللي من خلالها كنديروا المواكبه ديال les stagiaires عن طريق بث الدروس، واللي من خلالها كذلك كيتجاوبوا معنا، كنعطيهم des exercices وكيجاوبونا، وحنايا كنديروا معاهم des séances chaque jour. هاد la séance اللي هي كت planifier، يعني كدير كيتم الجدولة ديالها على مدار كل اسبوع، هذا بطبيعه الحال من طرف الاداره. وحنايا كنديروا la séance ديالنا هذيك كل نهار كنتلاقاو كنديروا ال programme. بالنسبه للتفاعل ديال المتدربين، واش كاين تفاعل شويه ولا؟ اش غادي نقول لك؟ بالنسبه للحضور هنا كيشكل واحد المشكل اللي كنتشكاو منه بزاف، لانه الحضور تيكون قليل بزاف. لاحظتي شحال العدد؟ شحال الاجمالي معاك اليوم؟ العدد الاجمالي من بين 39 اللي كاين في les deux classes، يلاه اليوم حضر معايا واحد سته الناس، سته الناس اللي هو العدد قليل. العدد كيمشي حتى ل 14، 15، يعني تقريبا واحد 25، 40% ديال le nombre total. Mais ça reste مشاكل اللي ممكن نوصفوها بمشاكل تقنيه، كاين مشاكل ماديه بالنسبه les stagiaires. بالنسبه للمشاكل التقنيه، ممكن نقول لك انه كاينين الناس اللي ساكنين في مناطق نائيه اللي ال réseau ممكن يكون قليل بزاف، فما بالك l'application كتطلب واحد ال débit ديال ال connexion اللي هو كثير باش تكون، حيت هي كنتفاعلوا فيها بالصوت والصوره، donc الا ما كانش ال débit كثير ما غاديش يمكن يتفاعل. زيد على ذلك انه من خلال واحد البحث بسيط، هاد التكلفه ديال هاد التعبئه ديال هاد la connexion كتمشي حتى 1 giga par jour، باش انك ت suivre واحد séance ولا deux séances ديال 4 heures. يعني ما يعادل واحد 10. واحد 10 دراهم، 1 جيجا تقريبا ديال 10 دراهم في كل نهار pour les deux séances. اذا غتجي شويه صعيبه. صعيبه على les stagiaires، mais ça reste une alternative اللي هي متاحه، لانه جميع الدروس اللي حنا كنديروهم كنحتفظوا بهم في l'application صوت وصوره. ممكن تكون des supports، les supports اللي هما الدروس، les résumés، les exercices. كاملين كنلوحوهم في l'application، كيبقاو فيهم. يعني في اي وقت le stagiaire ممكن ي consulter هذوك les exercices اللي حنا درناهم déjà، les corrections ديالهم، وغادي يشوف حتى les exercices اللي تفاعلوا فيهم الدراري مع الاستاذ، يعني حتى les propositions ولا les réponses اللي كيديروا الدراري ممكن كيلقاهم. يعني بامكانه انه يراجع فيهم بطريقة اللي هي مزيانه. هذا التفاعل بطبيعة الحال ما غاديش نقول لك il est équivalent هذاك الشيء اللي كنديرو في القسم. هذه ça reste une alternative اللي ممكن حنايا باش ما نجلسوش، ما يمكنناش نجلسو ما نديرو حتى حاجه. ما فكرتوش انكم هاد التسجيلات هادو اللي كديروا ديروا واحد ال groupe واتساب وت partager يو فيه هاد les vidéos هادي، نظرا للتكلفه ديال الواتساب؟ Exactement، حنايا هادي واحد التجربة ديالي الخاصه، انه ملي كندير la séance، داكشي اللي كندير اليوم في هاد la séance ديال l'application كن partager ها aussi مع الاخرين في الواتساب. Ça reste داك التكلفة ديال الواتساب كتبقى رخيصة شوية par rapport aux stagiaires. كنصيفط لهم des questions، كنصيفط لهم سميتو، كيتفاعلوا معايا في الواتساب. بعض المرات ممكن تنبقى معاهم حتى وقت متاخر من الليل، ولكن كل واحد والوقت اللي كيكون فيه كتشد ليه la connexion، هذا الصباح، هذا العشيه، هذا بالليل. Donc كنحاولوا ما امكن اننا ن suivre les stagiaires في كل وقت، وفي هذا الوقت ديال الحجر الصحي اللي خص الواحد يبقى في دارو. اكيد سفيان، بالنسبة لهاد l'application راه كاين واحد le suivi باش هاد l'application تكون عندها واحد المصداقية ديال la pédagogie. كاين un contrôle ديال الادارة اللي كنشوفوا فيه، اللي هي كتمكن لك هاد l'application انك تشوف العدد ديال الناس اللي كيحضروا، السميات ديالهم. علاش؟ حيت l'application كيفاش دارت، راه كل stagiaire كيكون عنده واحد l'email اللي به كيدخل لهاد l'application. Donc كل واحد راه عنده un code وعنده واحد l'email ديالو كيدخل به لهاد l'application. كذلك جميع الاساتذة عندهم حتى هما des emails ديالهم اللي كيدخلوا بهم لهاد la plateforme. وكاين واحد des groupes اللي كيداروا au niveau de l'application، les groupes ديال première année، les groupes ديال deuxième année، وكنحددوا فيهم chaque filière. وكاينين هاد les groupes بحال قلتي فيهم واحد un lien بيناتهم كاملين au niveau ديال l'établissement ديالنا. يعني بامكانك انك في اي وقت بانت لك la séance خدامه، ممكن الاستاذ انه يتفاعل في هذيك la séance. هذا غير باش يكون واحد صله وصل مع الاساتذة الاخرين. كما كتشوفوا اليوم حضرتوا معنا كيفاش كيدوز ال cours par application Microsoft Teams، وكما شفتوا ال cours داز هذاك مزيان، واخا كاين واحد un petite différence ما بين ال cours en direct في les salles de cours، ولكن الحمد لله غادي مزيان، ça va. واخا مرة مرة كعارف مع ال connexion داكشي كيكون شوية صعيب على بنادم، ولكن كنحاولوا نصوبيو راسنا. التعبئات سميتو شفت مع الاستاذ واحد العدد ديال المتدربين ما تيحضروش، وقال لي المشكل هو الناس كاين اللي عايشين في مناطق نائية وكاين اللي ما عندوش فلوس باش يشري التعبئه وسميتو. يعني كاين واحد ال budget ديال كل حصة اللي تتقدر بواحد 10 دراهم. Oui، هذا هو المشكل عند la plupart ديال les stagiaires، انه خصو كل نهار يوفر connexion. كاين اللي صعيبة عليه، كتكون صعيبة شويه، والمشكل ديال ال connexion تاعي شوية ثقيله. هذا هو problème اللي كاين عند بزاف ديال les stagiaires، وتقريبا ما كيحضرش كلشي، كتكون تقريبا ال maximum كنوصلوا لواحد بالنسبة لهاد اللي دازو كاملين، واش كتفهموا مزيان بحال القسم ولا لا؟ المهم هو كاينه واحد un petite différence، ولكن المهم الواحد كافح شوية وصافي، يخدم من عنده. راه كاين دابا المشكله، كاين اللي ما كيقدرش، باغي يدخل l'application ولكن الحالة المادية ما كتسمحش، كيما حنا نيت ما. نهار ما كتسمحش الحالة ديالها ما كتقدرش تتبع ال cours ديالك، هذا هو المشكل، والواحد يصبر وصافي. هذا الشيء غنقول لك دابا. ان شاء الله.